له مشكور. لين اقتنعت ان الرجال اشجار، وان القلوب اللي بدون شعور مثل الغصون اللي بدون ثمار، حتى لو لها في التراب جذور ما راح تعطيها ولا مقدار. من غبة واحدة هل البابور يستخرجون اللول والمحار، هذا يزين من غراه نحور، وهذاك ما يسوى ولا دينار، ما فيه شيء الا لحق قصور، حتى السنين التاليات قصار. ما فيه شيء الا لحق قصور، حتى السنين التاليات قصار. تقول الارض من الاوادم بور، ما هو علشان القبور كثار، اللي دفناهم بدون قبور اكثر من الموتى بتسع اشار. ما عاد في بعض الرجال صدور، من يوم اكلها الحسد يا ستار، خلى البنات ام العيون الحور، الرجال من الرجال تغار، النور من يقدر يحجب النور، يلي تحسب ان النجوم صغار، لا صار ما ميزتها معذور، ماني بقايل لك وش اللي صار. وش ذنبي ان كان العيون العور، ما تقدر تشوف الكبار كبار، حتى ايش تشهد لشهادة زور، تحط راعي البيت مثل الجار. ما جيت ابي ذكرك وانا مذكور، لو ماني بشاعر مع الشعار، ابوي قدامي خذاله دور، ما شغل فلوسه مع التجار، يلمها ويحطها في قدور، ويشب من حدر قدور النار. امر المطر ما قلت له مشكور، لين اقتنعت ان الرجال اشجار. يوسف العصيمي.